واما جيت بعد رمي بربع قرن بكيت، مسحت دموعي في فمي، ومن ساعتها وعيت على اسم مصر. الرباعية دي كتابة الشاعر صلاح جاهين. السلام عليكم. يسعدني ويشرفني أن أقف أمامكم الآن وألقي عليكم قصيدة بعنوان لا تصالح للشاعر أمل دنقل، يقول فيها: لا تصالح ولو منحوك الذهب. أترى حين أفقأ عينيك ثم أثبت جوهرتين مكانهما، هل ترى هي أشياء لا تشترى، ذكريات الطفولة بين أخيك وبيك، حسهما فجأة بالرجولة، هذا الحياء الذي يكبت الشوق حين تعانقه، الصمت، مبتسمين لتأنيب أمكما وكأنكما ما تزالان طفلين، تلك الطمأنينة الأبدية بينكما، أن سيفاني سيفك، صوتاني صوتك، إنك إن مت للبيت رب وللطفل أب، هل يصير دمي بين عينيك ماء؟ أتنسى ردائي الملطخ بالدماء، تلبس فوق دمائي ثيابا مترزة بالقسم، إنها الحرب قد تثقل القلب، لكن خلفك عار العرب، لا تصالح ولا تتوحى العرب. لا تصالح على الدم حتى بدم، لا تصالح ولو قيل رأس برأس، أكل الرؤوس سواء، أقلب الغريب قلب أخيك، عيناه عين أخيك، وهل تتساوى يد سيفها كان لك بيد سيفها أثكلك؟ سيقولون جئناك كي تحقن الدم، جئناك كن يا أمير الحكم، سيقولون ها نحن أبناء عم، قل لهم